السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الكرام، درس بسيط جدا، حاجة سريعة جدا على تطبيق السكيل. بالظبط كده لو دوست هنا كليك عندي 4 أشكال، دوست على حرف الإس أو من هنا بالظبط ألاقي السكيل. بالظبط هنا ده عبارة عن 2D، فبيظهر لي بالظبط 3 و3 و3 3 في كل اتجاه. تمام. أقدر من هنا بالظبط كده أكبر الطول بتاعي، أقدر بالظبط أدوس هنا من السكيل أكتب 2 يدوس بالظبط الاتنين. أقدر هنا مثلا أعمل نص ينزل للنص بتاعي. اقدر احرك من الاطراف بتاعتي بالظبط بحيث ان انا اقدر من خلالها لو عندي مثلا غرفه او اي حاجه اقدر العب فيها. تمام. اقدر من الناحيه دي اهوت او من اي اتجاه انا محتاجه. تمام. اقدر بالظبط كده لو جيت على الدايره قلت اعمل السكيل. في حد هنا ممكن يقول لي طب السكيل هيجي ازاي 3 في 3 في 3 في 3؟ انا هقول لك بالظبط هنا. شوف احنا لما جينا حددنا الدايره دلوقتي، لان الدايره اتحددت وخرج منها زي مستطيل. المستطيل ده بالظبط هيقف على اطرافه 1 2 3 1 2 3 1 2 3. نيجي نبص كده حرف الاس هنلاقي زي ما احنا اتكلمنا بالظبط. اقدر احرك فيه زي ما انا عايز برضو والعب فيه زي ما احنا شايفين كده. اقدر اعمل فيه اللي انا محتاجه. اقدر اكبر بالنسبه 2 بالنسبه لضلع 1. برضو المثلث بالنسبه لي لو لاحظنا على المثلث اللي احنا عملناه دلوقتي، المثلث اهو 3 اضلاع، فلما جه ظهر معانا عمل لي رسمه مستطيل بالخارج. فلما ادوس حرف الاس هيحصل لي نفس الكلام. اكبر في المثلث بتاعي، اجيبه على الجنب شويه، اقدر العب فيه زي ما انا عايز. تمام. دلوقتي معايا المستطيل ده كده وجينا عملنا سكيل. ايه اللي هيحصل بالظبط؟ مش هنلاقي 3 في 3 في 3، ده هنلاقي في كل ضلع بقوا 9. نعمل كده. اقدر من خلالي استخدم الضلع كده، اقدر اصغر الضلع بالنسبه للضلع الزيرو، اقدر اكبر تاني اكتب مثلا 5 هيكبر بالنسبه ل5 زي ما احنا كنا السكيل. اقدر بالظبط العب من الاطراف وانزل تحت. طب دي بيفيدني في ايه؟ بيفيدني بالظبط كده اخد دي كده ادخلها. عايز العب في السكيل بحيث ان المستطيل المربع ده يكون على الحجم ده بالظبط. فادوس على السكيل، اجي مثلا على الطرف هنا وامشي بيه كده، اقول له اديها لي لحد الاند بوينت وهنا نفس الكلام. اقدر مثلا اطلع بفوق اصغرها لحد هنا. اقدر اجي لو جيت مثلا بالطرف على الجنب هنا، شايفين هتفضل ما تلعب يعني تلعب معايا مش من نقطه التحكم مثلا متوحده او اي حاجه. فبالظبط فباجي هنا من النص وامشي هنا كده، ومن النص الناحيه الثانيه وامشي نفس الكلام. ده المستطيل اللي انا اقدر اعمل له سكيل. طبعا لو انا جيت عملت هنا في فايل عملت امبورت، جبت مثلا حاجه بسيطه زي السجاده، لا السجاده ماشي وراح ندخل يلا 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 يا حبيبي، يلا يا حبيبي. ماشي. جيت هنا عملت هيت ورحت مدخل ده كده موف وحطيته هنا كده. اطلع بيه امسكه من الطرف اللي تحت خالص لحد هنا كده. تمام. شوف كده لسه منزلش، ما علينا. انا مثلا حاسس ان ده مثلا صغير على الغرفه، بدوس حرف الاس واقدر اكبر زي ما انا عايز بالظبط اللي انا عايزه. اقدر اعمل له هو تستعمل على اي جنب بالظبط. اقدر اطوله من النص هنا كده. تمام زي ما احنا شايفين كده. موف مثلا اطلع فوق عشان بالظبط يكون على الحجم بتاعي بالظبط. تمام. ده كده بالظبط السكيل، وده تطبيق بسيط على السكيل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.